كاش اللي ينصح وما كاش اللي ينهي. تخافوا من العبد وما تخافوش من ربي. علاه ربي خلاكم توالا وليدو، مازال زيدوا تقعدوا توالا مازال. وهذه الغلاوه تاع الدنيا كل شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهدوا كيف قام هذا الرجل الجزائري بالذهاب للشراء ويتفاجأ بأسعار خيالية، وقام بمعاتبة أحد التجار ويقول له أنكم لتخافون الله في المواطن الفقير. لنشاهد الفيديو. كل شيء غالي والدنيا هذه ماشي من الدولة وماشي من الرئيس تاعكم، هذا ربي سبحانه قال لك أول عقاب ربي عاقب به أمة كي يقوى فيها الساد وتنحارف على الطريق هي غلاوة المعيشة والقحط. الستا ما كاش وغلاوة المعيشة. اتكاكا يا مسلم اتكاكا. شو واش نقول لك وليدي؟ اسمع اسمع، الحشية كي تروحوا كاع لدياركم كيما راكم هنا، كل واحد فيكم يقعد في خلوة ويطرح على روحه هذا السؤال. شوف ربي واش عطاك وليدي، كان قادر ربي يخلقك نصراني ولا يخلقك مجوسي ولا يخلقك يهودي، تكون من اهل جهنم. بصح ربي اللي خلقك سبحانه عز وجل وليدي حبك تكون مؤمن، حبك تكون من اهل الجنة وليدي، خلقك مؤمن وعطاك والدين مؤمنين وزاد كرمك جعلك من امه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما كنتش حابين تروحوا للجنة، هذاك الشيء رايكم.